اختفي قبل ما تنكسر هي العصاية على راسك. ميماتي باش، في إلك عنا سلام خاص. مثل ما فتوا اطلعوا يا ولد، بلا ما فيش خلقي فيكن. لا خوفتني كتير. وهذا كمان ما بيخاف كتير. معلم، يمكن صار لنا زمان ما شمرنا عن زنودنا، لهيك الكلاب والواوية فكروا حالهم صاروا بني آدمين. نحن قلنا لحالنا بركي بيفهموا بدون ما نشمر عن زنودنا، بس الهيئة ما مشي الحال. انت من مين كنت جايب لي السلام؟ من المعلم نهاد. هذا شو اللي عم بيقوله؟ بحكي لك معلم، ابن امبارح تبعنا كبر ومشي مع منفخة هدول وقرر يصير شاكر الجديد. يمكن يا ميماتي دللت هالولاد كتير. معك حق معلم. واوي.